أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض قصة رعب بعنوان الزائر الغامض. على مدى سنوات كنت أشعر بأن هناك شيء مخيف في منزلي بسبب عدة حوادث غامضة لم تكن خطرة ولكنها مخيفة بالنسبة لي على الأقل. منزلنا من 4 طوابق. الطابق الأرضي يحتوي على باب خلفي يؤدي للمطبخ وباب آخر للقبو، ثم أعلاه غرفة المعيشة وغرفة أخي، والطابق الثالث يحتوي على غرفة والدتي وغرفة أخرى للضيوف، وأخيرا الطابق الرابع وبه غرفتي والمرحاض. أول شيء غامض أذكر أنه حدث مع صديقتي وشقيقها عندما سافرنا في رحلة أنا وأسرتي وطلبنا منهم إطعام السمك. عندها اتصلت بي وأخبرتني عما حدث معها هناك، وقالت أنها في البداية شعرت بأن شخص ما يراقبهم. بعدها سمعت هي وشقيقها صوت خطوات تأتي من الطابق الثاني، بالتحديد الغرفة التي تقع فوق المطبخ، وفجأة ظهر أمامها رجل يقف على أعلى الدرج بالقرب من غرفة المعيشة. لفترة طويلة اعتقدت بأن ما حدث معها لم يكن سوى تخيلات. كانت الأمور طبيعية لفترة طويلة حتى ذلك اليوم الذي مررت فيه بتجربتي الأولى مع الأشباح. وقتها كنت في غرفتي وسمعت أحد يصعد الدرج. كان الجميع في الخارج، ولأني كنت بمفردي شعرت بخوف شديد. خرجت من الغرفة مسرعة وأنا أصيح بأعلى صوتي وأقول: هل هذه أنت يا أمي؟ كنت أرفع صوتي لأطمئن نفسي وأقلل من خوفي، وعندما لم أجد أحد عدت مسرعة إلى غرفتي وبقيت هناك حتى عادت أمي. بعد تلك التجربة بدأت أشعر بوجود شخص ما، حتى أنني في إحدى المرات رأيت رجلا غريبا يقف في الردهة أمام الباب الخلفي، ومرة أخرى رأيته يقف على الدرج، كما أني ألاحظ أن كلبنا يراقب شيئا ما لا نراه، وأحيانا يبدو عليها الخوف مما يرى. ذهبت أسرتي في رحلة لفرنسا وتركوني بمفردي في البيت بسبب الدراسة، وبقيت وحدي أواجه ذلك الزائر الغامض. لم يكن شبح منزلنا خطير، فقد اكتفى بالتلاعب بمصابيح المنزل ونقل الأشياء وإسقاطها وإلقائها على الأرض، وكل هذا يحدث أمامي دون أن أستطيع فعل أي شيء. وفي يوم جاءت صديقتي لزيارتي فتركتها بمفردها في غرفة المعيشة وذهبت أحضر شيئا ما لنشربه. وأنا في المطبخ سمعتها تصرخ فأسرعت إليها ووجدتها خائفة جدا وتقول أن رجل حاول مهاجمتها لكنه اختفى قبل أن يقترب منها. حاولت إقناعها بأن ما رأته كان شبح وليس إنسانا، لكنها لم تصدق هذا. لم يظهر الشبح بعدها وتوقف أيضا عن مضايقتي، وكأنه كان يريد أن يخيف صديقتي فقط. إذا أعجبتكم القصة لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب لكي نستمر في تقديم المزيد. انتظرونا في قصة جديدة من وي.